السلام عليكم. مما لا شك أن العديد من الأشخاص الآن يبحثون عن طرق جديدة وطرق صراحة سهلة في الربح من الانترنت، لكن بدون جدوى يا أصدقائي. العديد من الأشخاص يقولون لي: صديقي محمد، نريد طرق جديدة، ليس أنك تقوم باختصار روابط وإلى غير ذلك أو إنشاء قنوات على اليوتيوب. لذلك خصصتكم هذه الحلقة وأتيتكم بموقع جديد ورائع بطبيعة الحال. إذا كل من مهتم بهذه الحلقة ما عليك سوى بالنقر على زر لايك، وأن تقول لي في التعليقات هل أقوم بوضع مثل هذه الحلقات في اليوتيوب، لأن هنالك أشياء جديدة كما قلت لكم سالفا في الفيديو السالف أو الفارط. إذا هناك صراحة فيديوهات جديدة وفيديوهات حصرية، لذلك قولوا لي في التعليقات هل تريدون مثل هذه الفيديوهات. إذا ولا تنسى أن نقر على زر أبوني سبسكرايب اشتراك على حسب لغتك، وتفعيل ميزة الجرس المهمة أصدقائي. إذن تابعونا بعد هذا الفاصل القصير. إذن مرحبا بك عزيزي مجددا. إذن هذا هو الموقع، سأقوم بوضع لك الرابط. إذن سوف أقوم بتثبيت الميكروفون. إذن كما ترون هنا لدينا هذا الرابط، سوف نقوم بالدخول إليه، ثم نقوم بالضغط على سيناب أو جوان ويت فيسبوك، يعني التسجيل عبر الفيسبوك أو سيناب. إذن كل شيء تمام. نقوم بالضغط على سيناب هنا، ثم كما ترون يعني يقول لنا وضع الإيميل ثم الباسورد، وهنا ذكر أو أنثى، ثم الكونتري. هنا لدينا اليونايتد ستيت واليونايتد كينغدوم ثم كندا. إذن بعد ذلك نقوم بالضغط على هذه الخيارات أو تعليم هذه الخيارات، نقوم بالضغط عليها ثم سيناب. بعد ذلك أصدقائي سوف تتلقى هذا تفعيل أصدقائي في الإيميل الخاص بك. تقوم بالضغط على تفعيل الحساب. بعدما تقوم بتفعيل الحساب سوف تقوم بالجواب على هذه الأسئلة. كما ترون هناك 9 سؤال كما ترى هنا. إذن سوف أقوم بالجواب عن هذه الأسئلة ثم أعود لكم أصدقائي. إذن كما ترون الآن قمنا بالإجابة عن 9 أسئلة. إذن كما ترون لدينا هنا 100 نقطة، ثم هنا في البوندين بوان 0، وهنا 900 نقطة، يعني لدينا 900 نقطة يجب جمعها لكي تكون لدينا 1000 نقطة ويمكن سحبها، ويعني أن نتحصل أو نقوم بالحصول على $10. إذن كل 1000 نقطة تساوي $10. إذن هذه الطريقة سوف ننهجها في جمع $10، سوف أريها لكم. إذن لكن قبل ذلك سوف نرى هنا لدينا الأكاونت الخاص بنا. كما ترون هاي محمد عابد. إذن هنا ماي داشبورد. إذن هنا الداشبورد الخاص بنا كما ترون النقاط وإلى غير ذلك. إذن هنا لدينا 5 نقاط. نقوم بالإجابة على هذا السؤال ثم ننتظر. إذن كما ترون لدينا 105 نقطة كما ترى. إذا نقوم بالضغط على هنا سيرفي ستوري، ثم ليس لدينا أي شيء هنا. إذا لوكال ديل كذلك لدينا هنا أي شيء تقوم بالضغط عليه هنا حسب الكاتيجوري الخاصة ب. هنا لدينا تور اوف موروكو برايس از بير بيرسون. إذا كما ترون هنا لدينا 5.796. إذا هذه الأشياء لن تجمع فيها نقاط. ترى هنا لوكال ديل. إذا أي شيء تريده. إذا كما ترى هنا لدينا نقوم بالضغط على اوفر هنا، ثم ننتظر لحين ما ينبثق لنا العديد من الأشياء هنا. إذا كما ترون كل شيء هنا 8 نقاط. إذا وار روبو اندرويد ليفل 5. إذا وصلت في الليفل 5 سوف تقوم بالحصول على 8 نقاط. إذا هنا لدينا هنا rewards after complete، يعني أن تقوم بالوصول إلى أنت سوكر. إذا هنا 4.6 نقاط. يمكنكم اكتشاف هذه الأشياء بأنفسكم. إذا هنا البيرسونالي والعديد من الخصائص. نقوم بالضغط على invite friend. إذا هذه الطريقة أصدقائي سوف تجمع بها نقاط. هنا لدينا
إذا أي شخص تسجل سوف تقوم بالحصول على 50 نقطة. إذا هنا وإن تسجلت صديقي من الريفيرال مثلا الخاص بي سوف تقوم بالحصول على 200 نقطة. إذا كما ترى هنا لدينا إن لم تقم بالضغط على هذا الرابط يعني سوف أقوم بوضعه لك في الديسكريبشن، أنت حر، يعني إن تريد الدخول إلى هذا الرابط قم بالدخول إليه، وإن لم تريد قم بالدخول إلى الرابط مباشرة وتسجل، لكن سيعطيك هنا 0 نقطة، يعني هنا سوف يعطيك 0 نقطة، لن يعطيك هنا سيعطيك 1000 نقطة، يعني يمكن جمعها من الأول. كما ترون إذا هذا هو اللين الخاص بك، هذا هو الرابط الخاص بك، تقوم بنسخه ولصقه في الجروبات والمنتديات وتويتر وإلى غير ذلك، وإرساله إلى أصدقائك، ثم يتسجلون من هذا الموقع وتقوم بالربح. إذا هنا الموقع يدعم الباي بال هنا كما ترون. إذا سوف نقوم بالضغط هنا ثم نقوم بالضغط على payment option. إذا نقوم بالضغط عليها، بعد ذلك ننتظر. كما ترون يمكنك وضع الايميل الخاص بك هنا ثم تقوم بالضغط على submit. إذا بعدما تقوم ب يعني الوصول إلى 10 دولار سوف يمكن سحبها، وهذا الموقع صادق 100%. لقد بحثت عليه ورأيت العديد من الأشخاص يقومون بشرح هذا الموقع وقالوا بأن الموقع صادق 100%. إذا أتمنى أن هذا الفيديو قد رق لكم وافادكم من هذا الصدد. دائما لا تنسوا تشجيعي بالنقر على زر لايك وتعليق محفز، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل ميزة الجرس لتوصيل القناة إلى 4000 مشترك، لأن كما قلت لكم لدينا العديد من الأشياء في هذه القناة يمكن الوصول إليها، مفاجآت، مسابقات إلى غير ذلك. إذا نقر على زر لايك والضغط على زر ابوني سبسكرايب اشتراك وتفعيل ميزة الجرس، إذا فضلا وليس أمرا بطبيعة الحال. إذا أضرب لكم موعد في حلقة أخرى، دمتم بود وسلام.